من سكن ليذكر اسم الله على ما هدانا من دار السلام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لله الحمد. صلى الله عليه وعلى واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد.